اخوان، اكيد انكم حسنتم بحالي، تصدمتوا كيفاش الحكومة الجزائرية فرضت الفيزا علينا. تخيلوا من هنا عامين يولي بنادم كتسمعوا حرق الجزائر. السلام عليكم الاخوان. زعما راه مشاكل هادشي، كنا زعما باغي نطلعوا على الزريبه ونطلعوا على ديك البلاد نتفوجوا فيها، وطحنا هاد المشكل دابا اللي دار لنا السي عبد المجيد. يا روحي ولا غادي ندير الهولانة مهبولة، انا غادي في l'autoroute، انا غير مزيكا زايد في البولمانة. قلنا زعما تكون عندك شي congé تمشي تضرب دويره في وهران، يعني وهران بحال الا مشيتي لميلانو. ودابا مشاكل مع هاد الناس دابا دايرين لنا فيزا، دابا كي غنديروا ليهم؟ هما التوانسة يتعاطفوا معنا. يلا الحكومة الجزائرية قاموا بفرض التأشيرة على اخواننا المغاربة، يعني بمعنى واحد اخر ان اللي حابب تروح للوهران او اي مكان في الجزائر بصفة عامة لازمك فيزا شنغن، يعني لازمك فيزا اذا حابب تروح للجزائر. هذوما كمامرهم من الزنقة ومن القصدير ومن النحاس. الجزائر في الاصل ارض قاحلة، ما تصلحش لا للزراعة لا للمعادن. تاش كنقول لك ارض قاحله صاحبي، الجزائر راه بلاد كبيرة الشيخ. الجزائر راه حنا هي فين كنتنشواو. الجزائر راه الا مشيتي لها راه كترجع en forme لخدمتك. الجزائر فين ما يكون عندك شي congé خصك دوزو في الجزائر. تاش من ارض قاحله صاحبي، سي التونسي راه ما كتقول والو. الجزائر راه هي بلد الاقوى في العالم، بلد الاجمل في العالم، بلد اللي فيه كلشي وما فيه والو، البلد اللي ما كاينش شي حاجة اللي ما تلقاهاش في هاد البلاد. كاينه في واحد الحاجة اللي ما عمر كانت في شي بلاد كاع. فين غتلقى شي بلاد فيها la chaîne على الحليب؟ تا سير اصاحبي باش كتعرف. الجزائر راه الا مشيتي ليها تلقى la chaîne على الحليب، تلقى la chaîne على الزيت، تلقى la chaîne على الخضرة، تلقى la chaîne على الروز، على الدقيق، تلقى la chaîne على الكزار، تلقاهم. ويلا صاحبي حنا دابا بغيتي غير كل عين ديال الدجاج فين غتلقاهم؟ يلا الا ما مشيتيش حتى للجزائر تجيبهم، ها انت وحلتي تتقول لي ارض قاحله. يلا قول لي حتى واش كيبيعوا عندكم نتوما الرجلين ديال الدجاج؟ ها انت لا تشهيتيهم دابا خصك تمشي للجزائر تاخذهم. ويلا صاحبي تقول لي ارض قاحله، ويلا صاحبي. انت باش تعرف راه الناس شبعانين، شوف ها كيشتو في اللحمة، شوف ها انت شوف تبارك الله، ها الخير ها كيتشت، ها انت شتي الخير ها كيتشت، يلا شتي الخير ها مشتت عندهم وتقول لي انت الخير ها مشتت عندهم. شوف تبارك الله نقلوا العراسات ديال المغاربة، نقلوهم لعندهم وسقوا مكرفسين عليهم، وتقول لي انت ارض قاحله. ها انت الرمضاني وبقى فيه الحال، يلا الرمضاني وبقى الاخوان فيه. الاخوات السلام عليكم. واحد الخبر عاجل ولكن ما بغيتش ندوزو غير كتابة. الجزائر كتفرض الفيزا على المغاربة. الا كان شي مغربي باغي يمشي للجزائر خصو الفيزا. قالت لك اسيدي حنا ما بغيناش نحشمو، وقالت لك اسيدي حنا اللي كنديروا هذا الشيء. واذا كان اي بنادم عنده جواز سفر مغربي باش يدخل الى الجزائر والتراب الجزائري خاصو التاشيره. ها شنو هادي هي المشاكل دابا، عرفت شنو هو؟ ها فيزا دابا امتى غيطلعوا عليكم؟ مقدميه هنا كيديروا لنا المشاكل، كيدوك عصا في الرويضه، ما تجي تطلع داك فيزا تا يمشي لك ال congé ديالك. ها مشاكل. بحالي تصدمتوا كيفاش الحكومة الجزائرية فرضت الفيزا علينا. دابا السؤال اللي عندي هو فين حنا غنقدروا نبقاو نفوجوا؟ فين غنستجموا؟ فين غنديروا ال shopping؟ زعما الصراحة هادشي كيخطع في القلب. دي الحمد لله وصافي. واشنو دابا تمشي لمراكش اللي ما كيعرفها حتى واحد، دوز congé في مراكش اللي ما كيعرفو حتى واحد، ولا تمشي للمدينة المحشره ديال طنجه ما فيها تا بحر، تمشي لاكادير اللي ما فيها تا اوتيل صحيح، وتخلي انت وهران اللي بحال ميلانو صاحبي. دابا ماشي. دابا حنا فين غنمشيو؟ ها فين غنتساراو؟ فين غنمشيو نديرو ال shopping ديالنا؟ فين باش شي جردة دابا تقلب على شي جردة فين دوز شي بلاصة، شي حديقة، شي والو والو. ما كاينش. مشاكل مشاكل، بلاد ما فيهاش TGV، بلاد ما فيهاش ترامواي، البلاد ما فيهاش. كنديرو دابا حنا كنا كنتفوجو في الجزائر وكنا كنتفسحو فيها، وكنا دابا راه المشاكل صافي. يا روحي ولا غادي ندير الهولانا بهبة ولا انا غادي في l'autoroute انا غير مزيك زايد في الطول انا وبلالي فكرني باللي فرات. شتي دابا، شتي دابا المشاكل، شتي عبد المجيد ولا كيغني علينا، شتي عبد المجيد دابا دار لنا فيزا وكيغني، شتي المشاكل كي دايره. ها حنا بقينا دابا بوحدنا في هاد البلاد. ايوا شتي كنا كنتفوجو في الجزائر، دابا تا هما دايرين عندنا فيزا، بقات لنا ديك تونس، ها هو غيلعب ليه بعقلو تيدير لنا فيزا تا هو، ونبقاو حاصلين هنا. يلا ترقيه مسكينه وحده. Alors, demande de visa. Passeport encore validité. Il est là. Toutes les pages. ايه Toutes les pages الترقيه. sont là. Quatre photos. Ils sont là. ورقة ديال الضو. Il est là. شهادة الحياة. Attestation de vie. Elle est là. Timbre en dinars. Ils sont là. Ils acceptent pas les ambassades en euros la dirham. Obligé de dinar. 50,000. Voilà. Voilà mon dossier complet, Inch'Allah. Ils vont me donner le visa. Comme ça, je vais rejoindre. ايوا شتي دابا الدينار خاصك هادشي. ايوا اختي رقيه اش غنقول لك، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله والسوق، نصبروا معاهم، نصبروا مع هاد الناس هادو اللي دايرين لنا فيزا دابا، نشوفوا شي حل مع هاد الناس هادو تا هما يديروا لنا شي حل يلغيو هادشي. راه الناس باغا تفوج الصيف الجاي دابا، اما عندك فين دوزو، غتبقى في هاد البلاد، في هاد الارض القاحله، والجزائر اللي هي احسن بلد في العالم، احسن بلد، بلد القاره، غنبقاو حنا حاصلين هنا. ايوا حنا معكم، يلا تو كنشوفوا، ها حنا معكم حاصلين في هاد البلاد، صافي عجبكم الحال، ها حنا حاصلين معكم هنا، يلا.